ولكننا في نفس الوقت لا نطالب إلا بالسلام في المنطقة، وكذلك السلام الداخلي الذي يلبي طموحات شعبنا في تحقيق كل طموحاته، مثل الديمقراطية وفك أسرى المعتقلين. واليوم 18 من سبتمبر يصادف يوم المعتقل الإريتري، أو يصادف اعتقال عدد كبير من السياسيين والصحفيين الإريتريين الذين زج بهم منذ 17 عاما دون محاكمة، ولا يعلم أحد بمصيرهم. وهنا تكمن مشكلتنا ومأساتنا، أن النظام في إريتريا لا يلبي طموحات الشعب الإريتري، لأنه لا يمتلك المؤسسات، لا يمتلك هيكلية، لا يمتلك مرجعيات قانونية كالدستور والمحاكم المستقلة والصحافة المستقلة وغيرها وغيرها. فبالتالي المخاطر التي تحدق بإريتريا في الوقت الحالي هي فعلا كثيرة، ومطلوب من الإريتريين المتواجدين في الداخل الانتفاضة ضد هذا النظام، وكذلك دعم الإريتريين في الخارج ولهذه الانتفاضة التي نتوقع أن تحدث قريبا جدا، لأن الشعب الإريتري لا يرضى أبدا بكل هذه التطورات التي نراها على الأرض. كما يعني استميح عذرا أن أتقدم بنداء إلى المجتمع الدولي ولكل الصحفيين الشرفاء بأن يعوا مصير كل الإريتريين الذين يقبعون في سجن كبير الشعب الإريتري في الداخل، وكذلك الإريتريين الأبرياء الذين لا يعلم أي حد أسباب اعتقالهم، ويتعدى تتجاوز أعدادهم عشرات الآلاف، بالرغم من أننا لا نمتلك الإحصائية الكاملة. شكرا جزيلا. شكرا. كان معكم الصحفي والإعلامي يوسف بوليسي، إلى اللقاء. مشاهدينا الأكارم، السلام عليكم وأهلا ومرحبا بكم في قناة القرن الأفريقي. نبدأ حديث اليوم. رمضان مبارك، كل عام وأنتم بخير. اليوم سأقدم برنامج حول بعض الملابسات. هناك بعض المتابعين لقناة القرن الأفريقي ربما يخلط أو يفسر حديثي بما لم أقله أحيانا. فأنا عندما قلت أنا لست معارضا أقصد ما أقول، وأنا بالفعل لست معارضا. فلذلك هناك طبعا يربط بعض الأخوة ما يدور الآن من حوار في وسائل التواصل الاجتماعي باللغة العربية تحديدا. هناك من يطالب أو طرح مشروع الهبوط الناعم أو الإنزال الناعم كما هو الآن عنوان هذه الحلقة، والمصالحة وما إلى ذلك من حوارات. أنا لم أكن طرفا في هذه الحوارات، لكن أستغرب عندما يخلط البعض ويحاول تفسير ما أطرحه من آراء بأنني أتبع هذه المجموعة أو تلك المجموعة أو مؤيد للحكومة أو معارض للحكومة. كل ذلك هذا طبعا لم يكن هدفي من اليوم. أقدم هذه لتوضيح موقفي من هؤلاء الذين يطرحون الآن مشروع المصالحة أو العودة أو يعني يسمونها كما يريدون. هناك حوار بيزنطي يدور لأكثر من 6 أشهر الآن، أتابعه كغير من الإريتريين في المهجر. هنا لفت انتباهي أحد المتابعين لقناة القرن الأفريقي، أو تحديدا قراء في صفحتي على الفيسبوك، يسأل ما نشرته قبل يومين حول الصحفي المعارض سابقا والمؤيد حاليا يوسف بوليسي، لأنه اختلط عليه الأمر. هناك فيديو تداولته وسائل الإعلام الإريترية، ولا نسميها إحدى القنوات الإريترية، في عام 2018، والآن أعيده أيضا كمدخل. هذا
موقع وطن 3 حروف واو وطاء ونون. أنا تابعتها كغيري من الإريتريين. طبعا هو قناة يعني متخصص، قناة معارضة وتنشر آراء الإريتريين طبعا ومشاعرهم. وأحد الذين كانوا يعبروا بغضب عن الأوضاع في إريتريا هو الصحفي يوسف بوليسي. أنا لم أجري معه هذا اللقاء، ولم تكن يعني قناة القرن الأفريقي لها علاقة، وأنا شخصيا لا أعرف الزميل يوسف بوليسي، ولم يحدث أن التقيت به، إنما أسمع ومتابع طبعا كتاباته عندما كان مدير تحرير مجلة الفجر أو غيرها طبعا من وسائل الإعلام في إريتريا، وكان له حضور. أنا من أحد المتابعين لمقالاته سابقا. هنا الأخ ربما قد لا يجيد اللغة العربية ولم يستوعب ما دار في ذلك، لذلك أنا أكرر أن هذا الفيديو والذي ودعته الآن كمدخل في هذا البرنامج ليتبين المشاهد الإريتري والمتابعين طبعا والناطقين اللغة العربية تحديدا يعرفون مصدر هذا الفيديو، ويعرفون أيضا من يقف وراء هذه القناة اللي هي 3 حروف وطن. الكلام الذي دار هنالك أيضا يعني هذا الموضوع عندما تحدث الزميل يوسف وكان يفسر طبعا معاناة المعتقلين واللاجئين ومستقبل إريتريا وما إلى ذلك، كل المسميات هذا طبعا لا تحتاج إلى ترجمة، من يتابع اللغة العربية تابع أيضا. أنا لم أريد الآن أن أنتقد يوسف، الزميل يوسف، أن هذه تعبر عن وجهة نظره. عندما تطالب أنت بالرأي والرأي الآخر لا تأتي شيطان الآخرين عندما يقول رأيهم. فأنا تابعت ليس هذا، أيضا العديد من روحات الزميل بوليسي في وسائل التواصل الاجتماعي، وأنا أعتبرها رأي. فطبعا ليس الخلاف فيما هو يقوله، طبعا هذا الأمر يعبر عن وجهة نظره، إنما أنا كمتابع أيضا، وحتى لا يعني كما ذكر الأخ الآن باللغة التجرينية كتب أحد المشاهدين إزيمس يوسف بوليسي قبل كان قال محتت أنت تبرها لنا. طبعا هذا معناه يعني طلب مني أن أوضح له اللقاء الذي أجريته مع يوسف بوليسي. أنا لم أجري هذا اللقاء، لذلك هذا للتوضيح أيضا. نتي قوم عرب زي سمعوا حجي نخبرها لهم إزي رجعوا زلوا فيديو أنا يخون كل ما للتقالم يتزور أنا يوسف بأكل خائف الطوني يوسف بوليسي، إنما كم تيوم عالم ترجعهم زلوا إريتريا زكتها زنبر بيد حلقة صباح نسو زي بلو الكاخي بهل دوكومنت أمسيخة مالت كتقربوا لك حجي زين متقامين زغاء أني نسو تزاربو أمنلو مالت أيكونن قنان مبرهي مالت تيوم حجي حمدان زقبرو مسوق أنا متأيغ زبال سلزلو لو مخاء مبرهي وقابقات تقرينيا بزي قالت تيوم عرب زي سمعو كبرها اللهم فضل. هذا طبعا قضية معقدة جدا. هنالك طبعا إشكالية تواصل تعدد اللغات، تعدد اللغات في إريتريا أيضا هو في حد ذاته. طبعا هناك من لا يجيد اللغة التجرينية وهنالك من لا يجيد اللغة العربية أيضا، فلذلك علينا طبعا أن نتعايش مع هذا الواقع. ونحن في قناة القرن الأفريقي انتهجنا نعمل ليس بلغتين عربية أو تجرينية، إنما هناك لغة إيطالية ولغة إنجليزية، حتى هؤلاء الذين ولدوا في المهجر حتى يتابعوا أحداث وطنهم وتاريخ وطنهم. بس يعني نتعامل مع كل لغات الأم، وهنالك مواقع متخصصة حتى اللغة الصومالية واللغة الأمحرية بكل هذه اللغات طبعا، لأنه القناة هي قناة القرن الأفريقي وليست قناة إريتريا. إذا نعود إلى الموضوع الأساسي. وهنالك طبعا من أصر يعني يريد
أن يفهم الناس وجهة نظري حول ما يطرح الآن من برنامج الهبوط الناعم أو الإنزال الناعم أو المسالحة. أنا لا أريد الآن أن أشيطن أي فكر، طبعا هذه وجهة نظر، وأنا يعني كل إريتري له الحق في طرح وجهة نظره كما هو يراها وكما هي مناسبة له، وأنا طبعا لست بسدد ذلك. لكن طبعا من تابع برامج قناة القرن الأفريقي وتحديدا من يقرأ اللغة العربية، أنا لم أبدأ بالنقد، وأعني هنا النقد الإيجابي. أنا ليس عندما أنتقد يعني فكر معين أو سياسة معينة، حتى لو كانت سياسة الحكومة والجبهة الشعبية، هي ليست مقدسة طبعا. فمن حق المواطن الإريتري حتى الأعضاء يعني من حقهم أيضا أن يدلوا برأيهم، وإن كان هذا طبعا يعني الآن في الفترة الأخيرة بسبب، وهذا ليس تبرير أيضا عندما أقول ذلك، بسبب المواجهات. يعني الناس طبعا الآن في 20 سنة الماضية إريتريا كانت في حالة لا تحسد عليها طبعا، مواجهة الأعداء، الغزوات، التفكير التوسع الذي كان يعني يسود في المنطقة، يعني تحديدا جبهة وياني التي كانت تتوعد أن تعيد يعني أو الاستيلاء أو استعمار إثيوبيا من جديد، إريتريا من جديد. كل ذلك كان وارد، ولكن طبعا الآن كل هذه المبررات عندما تكون هنالك مشكلة في إريتريا كانت الناس بكل سهولة يعني تقول هذا من صنع وياني. أنا أستغرب هؤلاء الذين طبعا كانوا، وهذا هو اليوم المقصود من تقديمي لهذا البرنامج. أنا لا أختلف مع أحد، لأن كل شخص له الحرية في إدلاء وجهة نظره والحديث حول ما يريده. أنا لا أشترط أو أحدد ماذا يقول الآخرين، أنا يهمني ما أقوله، وعلي أيضا أن أكون يعني حريص وأتذكر ما قلته قبل 20 عاما، حتى لا يأتي الشخص اللي يسألني قلت ذلك والآن غيرت رأيك. أنا لا بغير رأيي، رأيي كان واضحا منذ بداية عام 1975 عندما ظهرت، وأنا كنت وقتها يعني في بيروت يعني للعلاج هناك في زيارة. ظهرت تحديدا في أغسطس 1975 من القرن الماضي، ظهرت هذه الوثيقة اللي هي مانيفستو الجبهة الشعبية لتحرير تجراي. قرأتها أكثر من 10 مرات لأستوعب ما جاء فيها، لأنه كانت مكتوبة باللغة التجرينية، ثم يعني هنالك طبعا زملاء قاموا بترجمتها إلى اللغة العربية. أحدهم كان الشهيد طه محمد نور رحمة الله عليه، يعني قاموا بترجمة هذه الوثائق وأخذت نسخة منها. ومنذ ذلك التاريخ يعني لم أتوقف، ليس لترجمة الوثيقة، إنما طبعا للتحذير أو لتنبيه الإريتريين، لأن هناك طبعا الآن نحن وصلنا إلى الجيل الثالث، يعني عام 75 هناك بعد الإريتريين لم يولدوا في ذلك الوقت، هؤلاء الذين يكتبون، ومنهم كما يبدو يعني عامل السن زميل يوسف يعني بوليسي، قد يكون شاب موجود في ذلك الوقت. هؤلاء الناس بعد الاستقلال ظهروا في الساحة الإريترية، أو عادوا ولدوا بعدهم في السودان أو في الخارج، أو لجأوا في ستينيات القرن مع أسرهم هناك، ثم عادوا بعد الاستقلال ليساهموا أيضا في العمل الوطني. أنا طبعا القضية هذه منذ عام 1995 بدأت أنتقد، ونحن لست أنا الذي قرأت، إنما طبعا هي كل الإريتريين المعنيين بهذا الأمر، أو الجيل الرعيل الأول تحديدا من كان في الميدان آنذاك، يعني عرفوا أن هنالك وثيقة أطلق عليها مانيفستو الجبهة الشعبية لتحرير تجراي، والنقاط واضحة جدا، خريطة مرسومة والأهداف مرسومة، وأنه طبعا إريتريا في تلك الخريطة أيضا كانت الشعب الإريتري كان مستهدف أيضا ضمن الخريطة.
فأنا يعني لم أنتقد لمجرد الانتقاد، كنت أنبه أقول إلى أين سيقودنا هذا البرنامج، وما هي الاحتياطات التي ممكن يعني سنجريها. إنما طبعا الأخوة يعني هنالك مثل كان أطلقوه عدو صديقي، طالما نحن نواجه عدو أكبر سواء كانوا المعارضين الإثيوبيين، كلنا نعمل مع بعضنا البعض حتى نضعف. يعني هي سياسة تشرشل هو رئيس وزراء بريطانيا في أيام الحرب العالمية الثانية طبعا، وانتهج فكرة التحالف مع الضعيف حتى تقضي على الغوي، ثم الانفراد بالضعيف والقضاء عليه. طبعا نحن الآن طبعا هذا الضعيف تغوى الذي نحن طبعا يعني ساعدناه ودربناه وصلحناه، كل ذلك لم يكن يتوقع أحد أن هؤلاء طبعا سيصلوا إلى أن يعني غيروا برنامجهم طبعا إلى، لأنه شافوا القضية بسهولة بالتعاون مع الجبهة الشعبية ومع الإريتريين بالتحديد حتى يقضوا على النظام اللي هو نظام الدرق القائم واستيلاء على السلطة، بدل ما حلمهم كان تأسيس دولة تيغراي الكبرى. إنما طبعا إثيوبيا أكبر من حيث عدد السكان، من حيث الخيرات، من حيث الإمكانيات، من حيث كله، يعني من حيث طبعا السمعة بأن هي أقدم دولة في أفريقيا وأكبر دولة أيضا في أفريقيا. فلذلك طبعا هذا الطموح توسع ووصلوا إلى الحكم. أنا طبعا لم أغير وجهة نظري حتى عندما يعني هؤلاء الناس الآن الذين يسموننا أبواق النظام وما إلى ذلك، أنا كان لي هدف. كنت من عام 1975 عندما الواحد يتابع تطورات الأحداث ونمو الجبهة الشعبية لتحرير تيغراي حتى بعد وصولها إلى كل ذلك، طبعا يعني من على بعد الواحد يراقب. وقرأت عدة كتب أيضا. ما الهدف الأكبر هو طبعا بناء دولة تيغراي الكبرى، حتى تعذر الأمر بناء إثيوبيا الكبرى. هذا طبعا الطموح اللي كان متداول هناك. ففي عام 2001 عندما سافرت لأول مرة طبعا بعد الاستقلال إلى إريتريا، لأنه طبعا البعض صنفني بأن أنا معارض للجبهة الشعبية وأنا أنسى رجل يعني عنصري ورجل طبعا إقليمي، أو مثلا يعني كراهيتي للتيغراي منبعها هو الدين وما إلى ذلك. كل ذلك طبعا عندما أتيت أول سؤال قدم إلي في إذاعة في تلفزيون إريتريا أحد الشهداء كان مدير القسم العربي أخونا الحسن الله رحمة الله عليه، فطلب منا أن نجري لقاء. فأنا قابلت الدعوة في فضائية الإريترية وأتيت إلى الاستوديو وقلت له حبذا لو كان ذلك مباشر، بدل يعني حتى يعني لا يحسب عليه طبعا ممكن يعني في فهنالك كان طبعا برنامج كما علمت كان يعني مباشر. فأول سؤال قدم لي أنت كنت تعارض الجبهة الشعبية، وهي الأسباب التي دعتك الآن أن تعود وتكون مؤيد للجبهة الشعبية وتأتي إلى الوطن بعد كل ما كتبته، بعد كل ما كنت تكتبه في جرائد مختلفة ومنها صوت إريتريا طبعا. فردي كان ومن يشكك في هذا الكلام عليه أن يعود في أرشيف فضائية الإريترية في عام 1900 في الشهر الثالث اللي هو مارس 2001 في أول زيارة لي في إريتريا. فقلتها بالصوت المسموع أيضا في داخل أسمرة ومن داخل استوديو الفضائية الإريترية، أنا لم أأتي إلى الجبهة الشعبية ولم أعارض الجبهة الشعبية. لم هنالك حصل تحريف. هؤلاء الذين يتلونوا أو هؤلاء الذين يعني يحاولون أن يخلقوا من الحبة غبة كما يقول المثل، حاولوا يعني تفسيرها، لأنه طبعا عندما تقول هذا الكلام في الداخل تتقرب إلى من هو في السلطة أن هذا معارض. وهناك طبعا بعض الناس كانت أيضا تتابع صحيفة صوت التي بأول وأرشفوها أيضا في داخل أسمر، لأن هذا مهنتهم.
ماذا كتب وماذا قال ومن تحدث ومن قال. فأنا في داخل أسمر قلت لهم أنا عرضت الفكر التوسعي لجبهة تجراي، جبهة تحرير تجراي، الجبهة الشعبية لتحرير تجراي. والآن البلد طبعا في حالة حرب. هذا الشخص، هذا الجبهة الشعبية أنا طبعا تصديت لها، لم أحاربها، إنما تصديت للفكر. والآن طبعا عندما قامت بغزو إريتريا فهذا ليست معركة جبهة شعبية وحدها، إنها تحولت إلى معركتنا كلنا كإريتريين، لأن هي أصبحت معركة يعني الوجود. لأنه لو خسرنا تلك المعركة إنما كان الاستغلال هباء منصورا. ولذلك كان طبعا الأخ شوية ذهل وخشى أن لا يحاسب على هذا الكلام، فأنا قلت لم أأتي لدعم الجبهة الشعبية. لكن مجرد العودة لإريتريا كانوا يفسرونها أنها هي عمالة وانبطاح واستسلام. لماذا أقول كل هذا الكلام؟ هؤلاء الذين كانوا يكتبون هذا الكلام من داخل إريتريا، والذين كانوا يصطادون في الماء العكر، هم الآن تحولوا بغدرة غادر إلى يعني أولا كانوا يعني تحولوا إلى معارضة. هذا الكلام حتى عام 2018 وغادروا إريتريا. هذا لا أريد أن أسمي الأسماء الآن. ونظموا أنفسهم. طبعا هنالك عدة لقاءات، منها طبعا الآن نستعرض مع بعض. المدخل طبعا شاهدتوه. يعني الآن نحن بصدد الحديث عن الزميل بوليسي. فيديو نمبر 1 بليز. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذا الجزء الثاني من برنامج ملفات إريتريا. ملف اليوم هو القمة الثلاثية التي جمعت رؤساء الصومال وأثيوبيا في أسمرة، بالإضافة إلى الرئيس الإريتري طبعا سياس أفورقي. معي هنا في الاستوديو الدكتور عمر زرعي، مدير شبكة القرن الأفريقي للإعلام والتنمية، وعبر الهاتف من سويسرا الإعلامي الصحفي الأستاذ يوسف بوليسي. فمرحبا بكم وبهم. مرحبا بك دكتور عمر مرة أخرى. أنا وعدت يوسف أن أتيح له المجال لتكملة أو الإجابة على السؤال الذي طرح عليه. لا أدري إن كان يوسف موجود معنا؟ نعم أستاذ فؤاد. طيب يوسف، يعني أنت ترى أن السياسي يهمه أن تكون أثيوبيا قوية وموحدة كما ذكرت. أنا أربط هذه المسألة بطموح السياسة. السياسة طموحه منذ البداية لم يكن حكم إريتريا فقط، وإنما حكم إثيوبيا، وإذا استطاع أيضا حكم القرن الأفريقي. وهذه كل الدلائل، حتى التسريبات الأخيرة حول رغبته في بداية تحرير إريتريا عام 1991 وجمعه لبعض قادة الجبهة الشعبية آنذاك وقوله كيف هل ألا يمكن أن نرتبط بإثيوبيا بطريقة معينة ما عن طريق حكم فيدرالي أو كونفدرالي وهكذا، فهمتني؟ وسياس كان يطمح لحكم إثيوبيا. ولذلك أنا أرى أن علاقاته بالقوى الإثيوبية ينبع من هذا المنطلق. وعشان كده برى بأنه السياسة من مصلحته أن تكون هنالك إثيوبيا موحدة لا تتنازعها الأثنيات والقوميات، وأساس أنه يحكمها بطريقة أو بأخرى. عشان كده بقول إنه الطموح بتاع السياسة هو اللي بيخليه يدفعه إنه يكون يرغب في إنه وجود إثيوبيا موحدة. لكن لا يعني ذلك بأنه سوف لا يتسبب بمشاكل لإثيوبيا ما لم يتفق معه أبي أحمد. إذن هذا الذي قاله الآن في فدائية الموجودة في لندن اللي هي قناة الحوار،
كان ذلك أيضا في فترة معارضته الشرسة للنظام، وهذا حديثه أيضا حتى لا يحسب عليه تقريبا، أنا لم أقل ذلك، إنما هو يقول طموح الرئيس الإريتري سياسة أفورقي كان يعني طموحه أكبر ليحكم إثيوبيا كلها، ليست إريتريا بالنسبة له يعني ليست. هذا حديثه، وكثير غيره قالوا هذا الكلام، أن الرجل همه الأكبر كان حكم إثيوبيا، وعنده طموح أنه يكون يعني منطقة القرن الأفريقي كلها ليقودها، لأنه الرجل واعي ورجل ما إلى ذلك. كل هذه التفسيرات أنا لا يعني من ذلك. أنا أعرف السياسة أفورقي هو مناضل مثله مثل غيره، حمل البندقية كما حملوها 100,000 مواطن إريتري، واستشهدوا من هذه القضية 100,000 مواطن إريتري. هو إنسان مناضل لا ينكر أحد ذلك، لكنه ليس الكل في الكل كما يصورونه، سواء كانوا المعارضين أو المؤيدين. هو أحد الذين أبلوا بلاء حسن. إن هنالك أيضا عشرات الآلاف من الشهداء، آلاف من المعوقين هنالك ذلك، هؤلاء لا يذكرهم أحد ولا يهتم بهم حتى في حديثنا وفي حواراتنا. هؤلاء لم يكونوا في الصورة، إنما طبعا نركز الأضواء دائما على المسؤولين وعلى حفنة من المعارضين، من يسمون أنفسهم معارضين. لذلك كل ذلك الآن طبعا أنا لست يعني محقق، ولست من يعني يلقي أحكام. الصحفي الذي يعني يعرف مهنته لا يهتم بكل هذه القضايا. مهمة الصحفي هو تنوير الناس. أنا طبعا لماذا ألجأ لبعض في الأرشيف حتى لا يخلط الإنسان. أنا لو قلت يوسف بوليسي قال كذا، الناس ممكن يكون مختلق هذا الكلام أو مفبرك. إنما عندما تأتي بوثيقة يعني على لسانه، لا تستطيع أن تقول أو تحرف كلامه، عليك أن تعرض ما قاله هو أو غيره طبعا مباشرة. فهذا طبعا التقنية الحديثة، وتجنب الإنسان الدخول في مهاترات والإحراج. الآن طبعا نعود في الصحوة الجديدة. طبعا بعد كل ما قاله، وأنا عرضت بعض الصور أيضا هنا تشاهدونها أيضا في مظاهرات جنيف وغيرها، وفي ألمانيا، وفي حراك المرأة، كل ذلك طبعا. مع ذلك أنا طبعا عندما أقول هذا الكلام لا أدين الأستاذ يوسف أو هؤلاء الذين قاموا بكل هذا الجهود، لأن هذا في النهاية يعبرون عن وجهة نظرهم وطموحاتهم كمواطنين إريتريين طبعا. وكثير من الأوقات أنا لا أعرف الأستاذ بوليسي شخصيا، إنما سمعت بأنه ابن شهيد. فليست القضية الآن هي علينا أن نبتعد من شخصنة القضايا. هذا الرجل في فترة من الفترات عبر عن رأيه وقالها بصراحة، والآن يبحث عن خط التراجع. لكن هذا الأرشيف الآن كيف نستطيع مسحه؟ ليس من اليوتيوب، من جوجل، إنما من عقول الناس. أنا شاهدت ذلك كله. الآن عندما يأتي شخص ويقول يعني، وهذا ما قرأته أيضا في هذا الكلام حديث جدا منشور في وسائل التواصل أو في صفحة الزميل بوليسي. هو الآن بصرف النظر عما قاله ويقوله الآن، إنما طبعا في
لفتة جميلة. أنا طبعا الآن منذ خروجه من إريتريا، لا أعرف كان في عام 2012 أو بعد هذا، إلى في جنيفا وعندما قدم اللجوء، وقرأت أيضا الصعوبات التي واجهته طبعا للحصول على اللجوء في سويسرا. ماذا حصل؟ طبعا أنا الآن مجرد سؤال، عندما يقول بعد كل الكلام الذي استمعنا إليه أيضا باللغة العربية الآن لا يحتاج إلى ترجمة، يقول هناك إصلاحات سياسية في إريتريا، حكومة إسياس أفورقي تقوم بإصلاحات سياسية وتنظيم أطر سياسية للمساهمة في تغيير العملية السياسية في البلاد. ودعا أيضا في مقاله جميع الإريتريين في الداخل والخارج إلى المساهمة بدورهم الحيوي في دعم العمليات التنموية التي ستشهدها البلاد. هذا طبعا يعني ويعود إلى وطنهم، عليهم أن يتجاوبوا أيضا مع هذا الطرح الجديد والتحول الجديد في السياسة الإريترية. هو طبعا يعني هنالك طبعا من يرحب بهذه الخطوة ويقول ما ننسى الماضي وعلينا الآن، يعني بعضهم يقول أيضا علينا أن نكسب الأعداء، بيصنفوهم أيضا في بعض الإقصائيين والمتطرفين أيضا يقول طبعا طالما هو عدا واستسلم وقال خلاص يعني المعارضة فشلت وأنا يعني أتوسل إليكم أو أكون معكم وأكون خادما لهذا، يعني هو بينظر إليه كان عدو والآن تحول إلى صديق. وهنا طبعا الصعوبة الآن في هذا الكلام، هؤلاء الذين يعتبرون أنفسهم هم أهل الدار ويكتبون صكوك الغفران عندما يأتي إليهم شخص، وهؤلاء الذين طبعا يعني لأسباب هم يفهمونها يريدون الآن يقول المعارضة فشلت وعلينا أن نقبل بما هو يعني متاح. لا هؤلاء ولا هؤلاء لهم الحق في اتخاذ القرار، لأنهم لا يمثلون الشعب. أنا أقولها بكل مرارة، هنالك مجموعة من العناصر المتسلقة تعيش على الكذب والنفاق، تعتقد أنه هي إذا قبلت الشخص الذي كان يعارض معناها الشعب الإريتري سيقبل. الشعب الإريتري لا يقبل هذا ولا ذاك، لأن الشعب الإريتري أساسا دائما يستخدم في أو يعني كل من يتحدث باسم الشعب الإريتري، لكن هل الشعب الإريتري سئل؟ هل الشعب الإريتري شارك في كل ما يحدث؟ هل له صوت يسمع؟ طبعا أنا لا أريد أن أبالغ الآن فيما يحدث. أنا الصور طبعا يعني الآن تشهد، يعني الصور لا يمكن هي في حد ذاتها تشكل 60% من الكلام. فملحمة جنيف والواقع والدلالات وتأثيرها على الفعل السياسي المعارض، هذا بقلم الأستاذ يوسف. اليوم طبعا هو يعني لم ينسى، إنما طبعا يتجاوز كل ذلك، يقول أنا فعلا كنت على خطأ والآن أريد أن أفتح باب الحوار مع الحكومة، وهو لم يفعل ذلك لوجه الله تعالى. هؤلاء الذين يرفعون الآن، هناك من يقول يا فخامة الرئيس، يعني أو كمان يقولوا سيادة الرئيس، هم كثر طبعا، وليس محصورين طبعا على الناطقين باللغة العربية أو مسلمين، كلهم. حتى من كان بالأمس القريب من داخل يعني عاصمة تيغراي يتحدث ويتوعد الشعب الإريتري بأنه سيقوم بالتغييب وبكل الكلام الذي كنا نسمعه في مؤتمرات أواسا وغيرها. كل ذلك هؤلاء الآن بقدر قادر تحولوا إلى مدافعين عن الوطن وعن السيادة الوطنية. ما جعلنا اليوم نقدم هذا البرنامج وما كتب
ما كتبه بعض من هؤلاء في تعليق على إعلاني أو على برنامج قدمته بسبب الأسباب التي دعت إلى تأجيل كتابي الجزء الثاني من كتاب الثورة الإريترية في الميزان، بعنوان أيضا رحلة إلى الماضي. فهؤلاء طبعا المؤيدين الجدد، أنا أسميهم المؤيدين أو الوطنيين الجدد الآن، اللي اكتشفوا أن إريتريا في خطر ويهددها العدوان الأمريكي وغير ذلك. طبعا الآن وسعوا الدائرة، بدل ما كانوا يقولوا هنالك زمرة ويانا، الآن تحولت إلى زمرة واشنطن وما إلى ذلك من أقاويل كلها استهلاكية. كتب أحدهم يقول: هذا الكتاب الذي تتحدث عنه بالحرف الواحد، هذا الكتاب سواء كان بعنوان رحلة إلى الماضي أو أي عنوان، أنصح، يقول هو ينصحني أن أبله في الماء وأشرب ماءه. بعدهم أيضا علق ويقول: سمعنا ما قلته ويكفيك، أين كنت أنت؟ هؤلاء الذين طبعا الآن لا مانع من الإقصائيين أن يستخدم هؤلاء، لأنه طبعا يعني لا يستطيع يقول الآن هاجم فلان فحيث يهاجم، لأنه لا خيار له. الآن نحن طبعا أصبحنا نهاجم من هؤلاء الذين كانوا في واجهة نظام الوياني وباعوا أسرار الدولة والشعب كله، والآن يعودوا ليتهموا من قضى جل شبابه طبعا في ساحة القتال في الميدان. أنا أقول لذلك لا يشرفنا أن أكون معارض، ولا يشرفنا أيضا أن أكون مؤيد لهؤلاء المتملقين. مقالاتي قد تكون حادة، وبرامجي قد تكون يعني لبعض الناس مغلقة، ولهذا طبعا عندما تحدثت عن مشاكل قناة القرن الأفريقي وواجهناه من تحديات من هؤلاء الناس، الآن اجتمعوا كلهم طبعا، من كان منهم حليف ويانا سابقا والمندسين أيضا داخل النظام هنا وهناك، هؤلاء الآن توحدوا لتسفية البقية الباغلة ممن يقول الحقيقة، لأنه لا يريدون هذا التاريخ أن يذكر، لا يريدون أن نلقن الجيل الجديد بهذا التاريخ، لا يريدون الشباب أن يعرفوا الخطر الذي يعني زرعناه بأيدينا اللي هو زمرة الويانة. وعندما كتبنا وقلنا في عام 2018 علينا أن نتريث حتى لا نقع في الخطأ من جديد، نغير زملة ويانة بمجموعة أبي أحمد، نغير الأسنية هذه بأسنية ثانية، بدل ما كنا مع تجراي الآن نتحول إلى أمحرة. هنالك طبعا يعني حاجة بعض الناس وقال هذا الرجل ارتد، إلى درجة الردة هي طبعا لما تغير دينك، طبعا قالوا هذا ارتد. طبعا عناصر جاهزة مهمتها هي طبعا متابعة الناس، إذا قالوا لهم شيطن فلان يشيطنوك، يخونوك، يطلعوك من الملة، ويشكك أيضا في انتمائك لهذا البلد إريتريا. كان هذا الشعار إريتريا للإريتريين، وأنتم ما لكم دخل، أنتم غير إريتريين، ما إلى ذلك. كل ذلك طبعا الآن يعني لا نريد أن نوسع هذه الفجوة، إنما أقول هذا التاريخ إذا استطعت، إذا قدرت أن تمنعه في أي مكان ما، لا تستطيع أن تمنعه في العالم. وهذا استفز أيضا مشاعر الناس. بالأمس القريب كتبت مقال أقول كنت أتحدث عن البلد الذي أعيش فيه الآن، وأتنقل بين النمسا وألمانيا هنا. أنا عندما أتحدث هذا الكلام لا أهاجم، إنما يعني أستند على مادة قانونية تحمي حرية الرأي والإعلام.
اللي هي المادة الرابعة في الدستور الألماني، والمادة 19 في قانون الإعلام وحمايته في الدستور العالمي، دستور حقوق الإنسان. إذن هؤلاء الذين حاولوا بكل السبل لإغلاق أو لقناة القرن الأفريقي أو يعني شطبها من الخريطة اللي هي وكالة أنباء القرن الأفريقي، حاولوا بكل الطرق، بالتهديد، بالوعيد، بالتخوين، بالإغراء، بكل ذلك. طبعا الآن أعتقد طبعا إذا يعني طاقم هذه القناة إذا توقف 1 أو 2 أو 3 ستتوقف هذه القناة، لأنهم لا يعرفوا يعني تاريخ هذه القناة. القناة هذه يعني تأسست في عام 1989 قبل أن تكون لإريتريا دولة وقبل أن يكون هذا الحزب يحكم. لذلك يأتي واحد يعني لم يكن من مواليد 65 أو 75، طبعا هنالك كما يقولوا ختمنا ورددنا يعني يعني لا يمكن أن يأتي الواحد عشان يلقنا الوطنية والأخلاق والمثل والثورية، كل ذلك. هؤلاء طبعا يعتقدوا أن الثورة هذه تأسست في مهرجانات أوروبا وفي بولونيا وفيما إلى ذلك. طبعا هذا كله خزعبلات، ووقته طبعا يعني أنا لا أحدد، لا أعرف الأقدار، لكنني دائما أذكر أمثلة حية، ما حدث في الصومال، ما حدث في السودان، ما حدث في إثيوبيا، كلها كانت هذه طبعا يعني أصوات مكبوتة. عندما تنفجر هذه الأصوات إنها يعني الدولة تفقد البوصلة. أنا ذكرت في إحدى مقالاتي السودان طبعا يعني أقدم دولة أخذت استقلالها من الاستعمار البريطاني نسميه يعني، أو كانت يعني. إثيوبيا لم تستعمر. من كان يتصور أن نظام هيلي سلاسي بقبضته الحديدية وبالدعم الدولي الذي كان يحصل عليها يعني حيسقط؟ إنما سقط في عام 1974. من كان يتصور نظام الدرق سيسقط بكل جبروته وبدعمه من المعسكر الاشتراكي الاتحاد السوفيتي، حتى الخبراء السوفيت كانوا يحاربون جنبا إلى جنب، ليس يدربون بل يحاربون أيضا، وتم يعني أسر بعض من جنرالات الخبراء العسكريين أيضا في ساحة القتال. من كان يتصور أن هذا النظام سيسقط؟ انتهى. من كان يتصور أن النظام زمرة الوياني بقيادة الراحل ملس زيناوي سيسقط يوما من الأيام؟ هذا سيطر على 90% من مقدرات إثيوبيا، 90% من جنرالاته وضباطه كلهم كانوا من إقليم واحد. الثروات كلها داخل وفي الخارج كانت تحت إمرة هؤلاء الناس، لكنهم انتهوا. وإن عادوا سيعود عبر الشباك يعني بما يرضي، حتى لا يعني طبعا القضية الآن ليست قضية تنظيم الذي طغى وتجبر، تنظيم الجبهة الشعبية لتحرير تجراي، إنما طبعا هنالك شعب ما له علاقة بكل ما حصل وليس شريكا في كل الجرائم، إنما من حمل السلاح منهم مضطرا. ميليشيات هذه لم تأتي يعني طوعا للدفاع عن السيادة وعن الكلام الفارغ الذي يرددوه طبعا المسؤولين في جبهة تجراي سابقا، إنما يجبر جبرا، يؤخذ من المزارع من البيوت كل ذلك للجيش. وهذا يحدث في كل يعني سواء في السودان أو في إريتريا كل ذلك. ليس هنالك من يأتي يعني طوعا يقول أنا أريد أن أدافع وأريد أن أتجند. هنالك طبعا هناك قوانين تجبر هذا الإنسان يعني يعني أن يلبي كل ما يطلب منه، حتى لو كان يعني رافدا بالقلب، إنما طبعا يعني لا يعلن ذلك. الآن طبعا عندما تحدثنا حول موضوع مؤتمر السلام في بريتوريا، يعني كتب لي بعض الزملاء أيضا من إثيوبيا لأهدي من روعي، ويقول طيب هذا شيء مبشرات وإثيوبيا مقدمة إلى السلام الأكبر.
يعم وتستفيد منه دول القرن الأفريقي وما إلى ذلك. فأنا طبعا كان موقفي واضح. ويعود أيضا هذا الموقف لعام 1975 عندما قلت هذا خطر يهدد إثيوبيا ويهدد إريتريا بل والقرن الأفريقي أيضا، لأنه طبعا المانيفستو هذا واضح. من قرأ المانيفستو قراءة صحيحة يعرف أن هؤلاء الناس ممكن يتلونوا، ممكن يغيروا الاسم، ممكن يتنازلوا عن كل ما قالوه سابقا ويجوا بأجندة جديدة جدا، وهذا يحصل أيضا. لا يعني ذلك أن الأجندة اختفت، وهذا بدليل عندما قلنا هنالك بنود سرية لم يعلن عنها في مؤتمر بريتوريا ولا في اتفاقية نيروبي. هنالك الناس اتهمونا بالتشكيك وبالعنصرية وأيضا بهنالك ناس يعني فارقة وناس عاطلة، وقالوا هؤلاء لا يعني عفى عليهم الزمن، والآن طبعا يحاولون أن يفرضوا نفسهم. أنا لا أريد أن أفرض نفسي، ولم أطمح يوما من الأيام أن أكون جزء من السلطة، ولا أن أكون حاكما في إريتريا، ولا عندي أي استعداد أيضا أن أكون عضو في أي حزب من الأحزاب. لأن طبعا أنا أكتب كإعلامي وأعبر عن وجهة نظري، أكثر من ذلك لا مطالب. حتى هذا إذا يريد أن يمنع لا يستطيع أن يمنع. الآن طبعا عندما ظهر جيتاتشو ردا على رأس يعني حكومة إقليم سموها المؤقتة، والمؤقت هناك هو دائم. طبعا احنا عندنا برضه حكومة مؤقتة من عام بعد الاستقلال إلى يومنا هذا هي مؤقتة، وتعين أيضا أنت يقول لك يعني تعيين مؤقت تمبراري، يكون هذا التمبراري مؤدي. كل الناس اللي عينت يعني في الورقة مكتوب مؤقت تمبراري، والتمبراري هذا لحد ما تموت هو تمبراري. الآن أنا لست بصدد يعني التشهير بمن قال رأيه، بمن يريد أن يعني أن يعود إلى وطنه، أو يعني أن يتصالح مع الموجود، وأن يشارك في الحراك السياسي الجديد، وبعد العودة عشان يؤسسوا برضه أحزاب. كل هذا طموحات طبعا الواحد يعني نأمل أن تتحقق، حتى لا يفهم كلامي بأننا الآن أشن حملة ضد من قال أنا أريد أن أعود أو أن أتصالح مع الحكومة. لكننا الآن يجب أن أقول كلمة حق حتى لو كلفت ما كلفت. أنت تتصالح مع من تريد، ولا يمنعك أحد من المصالح، لكنني سأعود إلى المربع رقم 1. أقول أن هذه الدولة عندما يكون لها دستور ويكون هنالك برلمان، أنت تستطيع أن تتصالح مع السلطة الشرعية التي اختارها الشعب. هذا طبعا حيكون كلام مرير جدا وغير لائق لبعض الناس، والآن يعني الخلايا النائمة حتتحرك. طبعا هذا أنا أعطيتهم الآن مادة دسمة جدا. أنا عندما قلت ليس تملقا ولا خوفا ولا إرضاء لهذا الطرف، أنا عندما كتبت الحرفين هذا الجملة هذه، قالوا أفتح له الأبواب طالما يعني خلاص ربنا يتوب عليه يعني هم دحين هؤلاء الناس الذين يعني يكتبون شهادات الغفران وسكوك الغفران ويقول هذا مرحبا به إذا أراد أن يعود إلى أي معارضة. هذه المعارضة اللي كانت تتحدث عام 2018 شاهدتوه في هذه المعارضة. ماذا تتوقع من شخص كان يقول هذا الرجل يريد أن يحكم إثيوبيا، كان يقول على الشعب الإريتري أن يثور. اليوم ماذا أتوقع من هذا الشخص؟ بعد 3 أشهر احتمال أكبر أنه يغير رأيه أيضا. إذا هناك ظهر تيار الآن أقوى فهو يغير رأيه، فلا تستطيع أن تلومه لأنه يقول لك أنا حر في رأيي. لكن من يتوقع بأننا نغير رأينا، لأنه أنا الذي أتحدث اليوم بكل مرارة. شاركت أيضا في معارك. في يوم واحد
كنا نقبر 18 شهيد في معركة واحدة في حفرة واحدة، حتى الوقت لم يسعفنا. الآن من يتوقع بأنني سأنسى هؤلاء الشهداء الذي قبرناهم بأيدينا؟ سأنسى كل المعاناة الذي مر بها الشعب الأريتري. هنالك عشرات الآلاف لم تذكر أيدهم أسماءهم أيضا في الأدبيات، يموتون خارج وطنهم. آخرهم كان الشهيد نافع كردي السفير، وقبله عشرات، موسى إبراهيم باقر، يعني أنا لا أعدد الأسماء، علي ساردال، إبراهيم جميل، أبو علي، كل هؤلاء الناس الذين طبعا كانوا يعني شباب عندما التحقوا بالثورة. هؤلاء الآن تسمع فلان توفى في مصر، توفى في القاهرة، توفى في أمريكا، توفى في أستراليا، كل هؤلاء منادلين من الرعيل الأول. هؤلاء الناس الآن يتحدثون عن المسالح لأنه من أجل تقاسم السلطة وليس لاستحلال الحال. هناك فقر مدقع. هناك الناس تتحدث بكل صراحة. لا يوجد لا ماء ولا كهرباء ولا يعني مواد غذائية كافية، ولا كل هذا غير موجود الآن. لماذا؟ هل إريتريا دولة فقيرة؟ طبعا كل هذا لأنه حاصل تحسين. طالما هنالك يعني ما في عقد اجتماعي ينظم الحياة وينظم الاقتصاد، هو يعني يأتي بعد تنظيم الحال. طبعا هذا كان من المفترض أن يكون بعد التحرير، قول سنة، سنتين، 3، ومدها إلى 5 إلى 10 سنوات، لكن ليس إلى 30 عاما. والآن تأتي بمشاريع جديدة كلها هلامية وهمية. أنا لا أريد شيء. هنالك التفكير الذي ساد في الشهور 7 السنتين أو 3 السنوات الماضية لتحجيم أو لمنع هذا الصوت. هؤلاء أنا قلت لهم بكل صراحة لا يستطيعون، لأن هذه الوكالة مسجلة داخل مبنى الأمم المتحدة، مسجلة أيضا في ألمانيا، مسجلة وهي عضو في اتحاد الصحفيين في النمسا وفي ألمانيا. إذا هؤلاء طبعا يعني يستطيعوا، إذا وجدوا ما يخالف قوانين الدول التي نتحرك فيها ونعمل فيها، يستطيعوا أن يمنعون. لكن واحد يعني لا يسوى يعني لا يسوى كما يقول إخواننا هللة، موجود في واشنطن وموجود في لندن، كل ذلك. هذا طبعا عندما يعني يعلن يقول أن هذه الوكالة ستنتهي، قناة ستغلق، من قال له ذلك؟ أي قوة الذي يعني هو يمتلكها حتى يغلق هذه القناة؟ تحريض الناس الذين كانوا يتبرعون لهذه القناة لرفعها إلى الفضائية. وفعلا 7 أشهر عملنا على منصة النايل سات، وتوزع يعني وصل صوتنا إلى، لكن هذا الصوت الناقد وهذا الحديث لا يريدون أن يوصل داخل إريتريا أو محيطنا الجغرافي هناك حتى لا تعرف الناس. وأنا الآن لا أتعمد، إنما الآن عدت لأقدم برامج باللغة العربية حتى محيطنا الجغرافي يسمع إلى ما نحن عليه. أنا لا أتحدث، مع ذلك سأكرر أكثر من مرة أنا لست معارض، ولا أريد أن أكون، ولا يشرفنا أن نكون مع هؤلاء المعارض. هذا هو طبعا الآن الذين يتمنون أو ينتظرون أو يتحاورون فيما بينهم الغريب في الأمر، ويوزعون طبعا سكوك القفران. من يقول هذا الرجل خلاص نسامحه طالما عاد وخلاص، يعني الباب مفتوح وسجعوه. من أنتم هؤلاء الذين تقول هذا؟ أين كنتم ومن؟ ويعني كيف أفهم هذا الكلام؟ أتوقع الآن أنا أن أعتذر لهؤلاء الذين كانوا في أديس أبابا وفي تجراي، الذين تعاونوا. هل يقبل العقل أو أقبل لنفسي أن أكون أذهب إليهم جاسيا وأقول لهم سامحونا يا جماعة، نحن خلاص عندنا ظروف أن الآن نجتمع مع بعض؟ ماذا تريد أن تعمل وأنت في تركيا وأنت في واشنطن وأنت في لندن؟ هذا الكلام الذي أنا طبعا الآن يعني لا أقدم هذا الاستهلاك ولا للربع. وأنا قلتها بصريح العبارة: هؤلاء الذين استمعوا إلى نصيحة من قال لهم
لا تدفعوا ولا تتبرعوا لقناة القرن فنحن في غنى، وجعلوا خيرا، لأنه طبعا هذا التبرع إذا كان مشروط، وإذا يعني يحول هذا القناة إلى بوق إعلامي تنشر ما يملى عليها من أخبار، هذا طبعا لا يمكن أن يحدث حتى لو بغيت وحدي. لأنه أنا كما قلت دائما هذا الذين يبالغون، طبعا قناة اليوتيوب بإمكانك استئجار هذه القناة $20 شهريا، هذا أستطيع أن أدفعه من دخلي البسيط حتى لا ينقطع هذا الصوت. لكن هناك بالعكس عشرات من الناس، هنالك أكثر من 21,500 مشاركين في هذه القناة ويؤيدونها ولا زالوا يدفعون. هنالك أيضا قنوات أخرى أكبر من قناة القرن الأفريقي، لهم طبعا يعني مشاركين معهم أكثر من 135,000. أنا أرصد أيضا من يصنفوهم طبعا بالأعداء، أو يعني إذا سألت تقول كيف يعني قناة من القنوات المعارضة اسمها أسنة أو إرسات أو ما إلى ذلك، يعني أسنة الآن لها 250,000 مشارك سبسكرايبرز. قبل سقوط زمرة وياني عندما تسأل كيف حصل ذلك، من أين أتوا هؤلاء الذين يؤيدون، يقول هؤلاء كلهم وياني. الآن نحن قلنا ويانا انتهت من عام 2018 ونحن نردد عبارة جيم أوفر، انتهى يعني اللعبة انتهت. الآن ماذا سيقول؟ وهذا العدد آخذ إلى الارتفاع، والتبرعات لهؤلاء الناس آخذ إلى الارتفاع أيضا. برضه حنقول إنه الوياني وراهم، وياني طبعا في دائقة الآن مالية ووضعهم لا يحسد. هم يتوسلون الآن للحكومة المركزية حتى تعطيهم فتات المساعدات وتسمح لهم بعبور الإغاثات اللي تأتي من الخارج حتى يتم ترميم يعني تنظيم الوياني. سيحتاج إلى عقد من الزمن، إلى عقدين أو 3 لا أدري. الآن هذه الحجة باطلة، أن كل من تقوى وكل من رفع صوته وكل من وجد أنصار أن تقول هذا وياني، هذا طبعا يعني أصبحت العملية مملة ومغززة أيضا في آن واحد. نحن طبعا لم يحدث أن اتهمونا بأننا نتبع وياني، لأنه لا يصدقهم أحد. وأنا قلت طبعا أحد الذين تابعوا وتصدوا لأجندة الوياني التوسعية من عام 1975، بسبب هذه الأجندة تركت أيضا الساحة التي الميدان، لأن هنالك كانت عناصر مدسوسة داخل الثورة مقتنعة بفكرة الوياني لتأسيس دولة تغراء الكبرى. لا تقول لنا لا، يعني هذه فكرة طبعا يعني تنفرد بها زمرة الوياني. ووضح أمرهم بعد الحرب، يعني طبعا أنا لا أسمي الأسماء، كثير من البرامج قدمتها طبعا كانت جنرالات وزراء سفراء، بعدهم يقبع في السجن، بعدهم استشهد أيضا، بعدهم تركوا البلد موجودين الآن في الخارج ويرددون نفسه، يغيرون طبعا الاسطوانة من تجراي الكبرى. الآن يقول من المستحسن لو نتحد مع إثيوبيا الكبرى طبعا يعني. فهذا كله لا يعني. أنا في الختام أود أن أطمن الإخوة، لم أفكر يوما من الأيام أن أكون عضو في أي حزب، حتى لو أردت أيضا. هذا كله الآن طبعا لا أريد أن أتحدث. حتى لو تريد أن تكون عضو في حزب من الأحزاب الآن، حتى حزب الحاكم في إريتريا، ليس كما يعتقد البعض يعني. لكن يعني في دوائر مغلقة هي التي تحدد من يكون ومن لا يكون. لذلك أنا حمدت الله بأنني الآن قلت كلامي، لأنه يعني كل يوم نسمع أنه نحن في السن الذي يعني مرشحين، يعني اليوم وغدا الأعمار بيد الله، أنه طبعا يعني الواحد سيذهب. لكن أنا دائما كنت أسارع مع الزمن حتى لا أذهب قبل أن أقول هذا الكلام. أنا لا أريد أن أكون معارض، ولا أريد أن أكون مع النظام، ولا أريد أن أكون مع هؤلاء الذين الآن يدعون إلى التغيير وما إلى ذلك. كل ذلك أنا تابعته. أريد أن أكون مواطن أدافع عن شعبي ووطني بما
يعني وفق قناعتي وليس بدفع من الناس أو بتجمعات كده. لا أريد، لا أكون تجمع إقليمي ولا قبلي ولا أسني أبدا. أنا أقول كإعلامي رأيي، لكنني لم أتخلى يوما من الأيام عن الوقوف مع شعبي ومع وطني. لما كلمة الوطن إذا فسرها الواحد حكومة، كل من يسافر إريتريا إذا أنت اعتبرته عامل ما أي تغيير أنت تطلب. نحن لما ذهبنا على أساس ندعم شعبنا، وأنا قلت لم آتي إلى الجبهة الشعبية إنما لأقف مع شعبي، وزرت الدفاعات إلى زلمبسا، جبهة عصب، جبهة بارونتو، كل هؤلاء الذين إلى شنبقهم، لأتفقد أيضا أبناءنا جنود الذين طبعا كانوا وقتها لم يكن العدو منسحب في داخل إريتريا. ذهبت لأطمنهم أقول لهم نحن معكم. لما أذهب لمكتب الرئيس لا أقول له نحن معكم، ولا أذهب لمكتب الجبهة الشعبية لا أقول أنا معكم. أنا هذا الذي هؤلاء الذين كانوا يعني يتحسسون من عودتنا ويهاجمون أيضا هم في داخل النظام الآن ليأتوا ليشيطنوا، ليخلقوا لنا الآن أعذار، لأن ما قالوه ده كان من الماضي، والآن هم طبعا تحولوا إلى ملاك ويريدوا تغيير الوضع ويريدوا المصالح ويريدوا يعني كل هذا طبعا من حقهم. وأنا دائما أكرر هذا الكلمة من حقهم، لأننا علينا أن نحترم آراء الآخرين أيضا كما نحن نعبر عن رأينا. علينا أن نقبل أن يعبروا عن رأيهم ونستمع إليهم ونغارع الحجة بالحجة وليس بشخصنة الأشخاص وشيطنتهم وتخوينهم، وأنت تكون يعني أنت الوحيد على حق والآخرين في خطأ. هذا ما أردت اليوم أن أقوله. ولمن لا يسمع اللغة العربية، أدخلت جملة بسيطة باللغة التجرينية، والآن أكرر بأن أنا لم أقدم هذا البرنامج لإدانة الزميل بوليسي أو غيره من الذين يطالبون بالعودة إلى الوطن والهبوط الناعم وما إلى ذلك. كل هذا أنا أتابعه كغيري، هذا من حقهم. كما أنا أقول رأيي، علي أن أستمع إلى رأيهم دون أن أكون مؤيدا لهم أو معارضا لهم. هذا طبعا حق أنا أطالب به طبعا في كتاباتي وفي حديثي. فأختم كلامي لأقول كلمتين أيضا باللغة التجرينية. إزينا يلومي زكايتكو بروجرام مزعبا بوليسي غازيتينيا يوسف بوليسي زعلمي أنصارو مالت قاومو يغلز يخونس اتري إتوتات جيز أربلي زلو أفتي فيسبوك ناتي قرب بزعبا نسو أب كلتشعين 10 شمونتين زاربو زنبر زارا دحل أخاء كلتشعين 20 زبلو زنبر زربا مالت وأنق عرب سلزخوني قلت عرب زي يقول ولا بجوجل غيركم ترجموا تخوليكم كل أنصار خوينو حجي لو تيخ مصيو نعدغن من لسلنا عرقي نقبر لنا جلز بلا زلو كل تو كل تناق أدب بحجين حاويس كاخو تري خلها رئيتوناتو سلزخوني نرواي غن جناح حجي تي أنا زي تردد أني تي عرب زي خلوسين حي صحف حجي قريبة بالله إسك أبرهلنا زي مس يوسف بوليس الزجبر كاي قال محتد قرب أنت تبرهلنا يلوم نعطي مسيلو نعطي خايف كل إزي أبكالي مع كانت زينا زسترجح زنبرة هذا قام أموت أنت بهالمقام قارب هاجر مالتيا سلست في دلات زلوا بأستراليا يا مسلمي زيوم مالت أنا يفرطون بعد يوخا يوسف بوليسي بأكل يفرطوني سلزي أنصار النت ويخا أنا أنصارو قال خزارة بسلي بالليل مالت هنا سلست حتتكو إذا كله تقربوا مسؤول جبر كا لتات ناتو مصر في فيسبوك ناتي أنا ومالت حجي كفالة أو ويخا مسؤول جبر كو قال محتت مسألة زي مسلم أيكون نخبر لي خاري طيب زعبات بعربية صحف اللي نعوم كرد ويخا نعوم ملسز يخونس قرب مالت حجي كيك فحوة قداي
أنا مسؤول له مسؤول قال متى ما يخوينا قال زبل وزح زربات زار ولا زيهم حدا خليت أقللت له سرح حالة في كل تسمون سلاح رغيبهم حجي مالت نزي أهورنا في أفريقيا قدم كتقوا أي تعودون حجي بخالق من قدي أتازم اسمع اليوسف بوليسي سرح له مزيوم حجي تقامتي نازل الزنبر مسؤوم أتيون له قال زبل زرباتات بصحف كأس لزمسني نعو خنصري لا زي اشتبر غير مقرب له أنا غا نزيوم حجي إركين سلامن إريتريا تصبق الله كلنا نعدنا مالت نعدكم تملسوا قال زبلوا زلوا تصبق مالت رئيتهم قناتي مستي كلت شحن 10 شمون تنتحري وخا كلت شحن 10 4 زبلوا زنبر تحاويسو سلا زغونه كم رئيتو حجي اغرب يلغو انا قا نزيهم امينه حجي تقوما يخون ولا مستيهم كان اطلب منهم زنبروا باثيوبيا زنبروا ان تقوما يخون زي اسي ابز عدنا كان عدنا انت مسينا تحن حسبوا لي ابز عدنا زقنا انا تقوما يخون يخليني حسيبي اي فلتني انا يقنا نقفتا حسابي زقلت سي من قصت تكون لا غبار تكون زخون يكون مالت نسخان اتخاط زي مسألة كم زيغا نو زيغا يكون كان نسخان هندي خاقة لما لازم زي أمسئل كمالت أتوخ تبلوم كتاكتو ما يتخلني خا كنت أنا الزارب زي لخو يوتيوب تطوبل زي عيتبل أقل زئرم زي اللي نفسه حساب كان خد قلس الهاجر إحنا نبرلو زلنا ربا يكون أمريكا يكون حق له حق زف كدلك وأتو تمركز كغسر تخيل خا أنصار حق أنت خونك ولا بدقائق تاخذ بالخاي يكون كنا حادث ك مسيو نعو زي الجبن صاحب لا اليوم حجي زي صرفتات حجي صرف انا كردنا اخي انت حجي حدث مسيخا بيوتيوب اتيخا نسخار اسفرنلو سقلمل زبهد زل صيف كان كعمل زي حجي هنا بتقرينيا نقربو زلنا صرفتات مع عرب تدرق بنتسخون بانجليش انت حزبي ميزاناتنا مالت شي تبع حزبي حياه الحزبي مالت ابز درجه تودقو انت زي لفلفات حدا قلت انه مسؤول تسلي وي تبع اسكا حجي مس هاجر كا فتباس مس هاجر كا فتتصالا حزبن هاجرن منغستن زين ثلاثه تفلاله هاو اسكا خطريو خلخه مالت زكا يزغاغز لحجي اشتغل قال ابزيوم بسرعه زلو قال حد سب ما كيغا انت الكا مالت هاجر جيغا خمس زبركا وي خا حزبي تغاغ خمس زلوها بزحات الله زيهم سؤال كمالت أبورتونيست يبالو زيهم هبرم زغيرو لومي كم سمع زنبرنا قدم هو الماما بسرعات بريسيدنت قال زخنون حجي بحاجة كبر بريسيدنت إلى مزاربو زلو زيهم سؤال كمالت قنا يواصعوا من تخوينو مالت يوحنان بلو صبو عاي بزح مالت انتاي هجي داخل قدول الليزي يوم كيدوم أسمارات عريقهم من السرات كينهم مبصدرات تمزيزهم انتاي مخلو بوليتيك كل شاب سلائن فتاوين زبهل يلم حاسبكا كل شاب زبلا زنبر كان هجي شعن شعات تمئتين 75 قال يوم يتولدون من الدحريت تملس الزبال كله مخ آدم مولو ويانا أي تربحنانيا إذا ما نفسته تصحيح زلوا أنصار حزب إريتريا أنصار حدنة حزب إريتريا سلزبالكو كساب لهم مالت الله معاه 5 زليو تغير إله كنا خساب زلس دي أبروتوريا إذا مسابو اتقنا خنا وريدنا مسبلو أنا سرحي توديو إجا حدث قديدو إجا صلاتنا أنصار ويانا قال أي بلني ويانا يلا انت وديها لا يا زين حزب اثيوبيا منقست اثيوبيا زملكت يعني انتهتنا واتي حجي انتهي قبر له مسمن حجي مسابيع حلوه تعريقهم مساكله توايسهم مسمحرا توايسهم زيناتهم قداي انا كم زيغا اريتراوي
أيملكتني سنتخ أمس حزب تجري كله أنا كل شاب فليه يعني TPLF كنقول كلنا ويانا كنقول كلنا حزب تجري مالتكم نرأس حزب تجري توسعوا تدمسسوا كل ذي كله سجمات تبرز ورده سنكتي بوليتكس كذا مدى بنصوم زحان أصواب شحن حتى متنسب عن حمشتن مانيفستو TPLF تبع الحزب حزب تجري مالت حزب تجري أو أي تساتفين نسخ ما ناس حفر والسنات سبات مالت توريث أبصيفهم هذا خبر للزينة ولا كارتا أساسا إلى تعلامات 4 نصفين تاي تعلامهم ستيب باي ستيب الحسبوا زنبرو مس مشارقتين خاء يوم أنا برنامج لا يقول سلازي أنا يومي قرب خليت طقام قاحجت بتقرينيا قبل زلوا خليت حتتات زقربوا لي مالت كرد أم عرب أم بيبم مفلط ونيرم مالت قلنا سلازي تعرف سلازي رأيت فيسبوك ناتي كم زي أنا يمس حجي لعوم قصقاس قبر له أبزنا يهورنا في أفريقيا قال مسيلوهم هي مسلم إلى مبرهي خيب أبزي أنا إجتماعهم أغرب له زمت سخاء أبزمت زل سوم خاء بزح مذبات كنا قربنا قرب حجي أب شهر أبو ورحي رمضان مبارك لنا يوم لنا عرفت سلازهونه قسبق أسكا قنا صنعنا كنوص لنا تمدباتنا ولا بقاقات تقرينيا تطوب بلازنا بركو داغما يخا حجي سبون كل تسمون عرفنا بزي رمضان هيروخا كنوص لنا كساب أبزمس زلو مدباتنا الرخب صبو تشاو إلى أن نلتقي في برامج أخرى برنامجنا ينتهي اليوم نلتقي في الأسابيع القادمة إن شاء الله مجددا رمضان مبارك وكل سنة وأنتم طيبين وتصوموا وتفطروا بخير إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله.